الله.
سيد المرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا باعث الهدى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا أمير المؤمنين مبنى سيد الرسول السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين السلام عليك يا أبا الفضل العباس يا صفوة سكينة يا قمر بني هاشم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا أنيس النفوس السلام عليك يا شمس الشموس